سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. للفجر بنبدأ بصيامه ونفطر لما الشمس تغيب، رمضان ومحلى أيامه، رمضان الشهر الحبيب. للفجر بنبدأ بصيامه نفطر لما الشمس تغيب، رمضان ومحلى أيامه، رمضان الشهر الحبيب. والفرحة بطاعته غير، بركاته أنواره خير. والفرحة بطاعته غير، بركاته أنواره خير. والقلب بيحلى وبيصفى وبيبقى من الله قريب، يبقى من الله قريب. للفجر بنبدأ بصيامه نفطر لما الشمس تغيب، رمضان ومحلى أيامه، رمضان الشهر الحبيب. للفجر بنبدأ بصيامه نفطر لما الشمس تغيب، رمضان ومحلى أيامه، رمضان الشهر الحبيب. نصبر عالجوع الحر والخير بيقوى عالشر، نصبر عالجوع الحر والخير بيقوى عالشر. يا رب اقبلنا بهالشهر، وحدك للدعوة المجيب، وحدك للدعوة المجيب. للفجر بنبدأ بصيامه نفطر لما الشمس تغيب، رمضان ومحلى أيامه، رمضان الشهر الحبيب. للفجر بنبدأ بصيامه نفطر لما الشمس تغيب، رمضان ومحلى أيامه، رمضان الشهر الحبيب. واللي بيكرم لما يصوم ويفطر صايم محروم، واللي بيكرم لما يصوم ويفطر صايم محروم، الله بيرضى عنه دوم ويكتب له من أجر نصيب، ويكتب له من أجر نصيب. للفجر بنبدأ بصيامه نفطر لما الشمس تغيب، رمضان ومحلى أيامه، رمضان الشهر الحبيب. للفجر بنبدأ بصيامه نفطر لما الشمس تغيب، رمضان ومحلى أيامه، رمضان الشهر الحبيب، رمضان الشهر الحبيب. للفجر بنبدأ بصيامه ونفطر لما الشمس تغيب، رمضان ومحلى أيامه، رمضان الشهر الحبيب. للفجر بنبدأ بصيامه ونفطر لما الشمس تغيب، رمضان ومحلى أيامه، رمضان الشهر الحبيب. للفجر بنبدأ بصيامه نفطر لما الشمس تغيب، رمضان ومحلى أيامه، رمضان الشهر الحبيب. والفرحة بطاعته غير، بركاته أنواره خير.
رمضان الشهر الحبيب. للفجر بنبدأ بصيامه ونفطر لما الشمس تغيب، رمضان ومحلى أيامه، رمضان الشهر الحبيب. للفجر بنبدأ بصيامه ونفطر لما الشمس تغيب، رمضان ومحلى أيامه، رمضان الشهر الحبيب. للفجر بنبدأ بصيامه نفطر لما الشمس تغيب، رمضان ومحلى أيامه، رمضان الشهر الحبيب. والفرحة بطاعته غير، بركاته أنواره خير. والفرحة بطاعته غير، بركاته أنواره خير. والقلب بيحلى وبيصفى وبيبقى من الله قريب، يبقى من الله قريب. للفجر بنبدأ بصيامه نفطر لما الشمس تغيب، رمضان ومحلى أيامه، رمضان الشهر الحبيب. للفجر بنبدأ بصيامه نفطر لما الشمس تغيب، رمضان ومحلى أيامه، رمضان الشهر الحبيب. نصبر عالجوع عالحر والخير بيقوى عالشر، نصبر عالجوع عالحر والخير بيقوى عالشر. يا رب اقبلنا بهالشهر، وحدك للدعوة المجيب، وحدك للدعوة المجيب. للفجر بنبدأ بصيامه نفطر لما الشمس تغيب، رمضان ومحلى أيامه، رمضان الشهر الحبيب. للفجر بنبدأ بصيامه نفطر لما الشمس تغيب، رمضان ومحلى أيامه، رمضان الشهر الحبيب. واللي بيكرم لما يصوم ويفطر صايم محروم، واللي بيكرم لما يصوم ويفطر صايم محروم، الله بيرضى عنه دوم ويكتب له من أجر نصيب، ويكتب له من أجر نصيب. للفجر بنبدأ بصيامه نفطر لما الشمس تغيب، رمضان ومحلى أيامه، رمضان الشهر الحبيب. للفجر بنبدأ بصيامه نفطر لما الشمس تغيب، رمضان ومحلى أيامه، رمضان الشهر الحبيب، رمضان الشهر الحبيب. للفجر بنبدأ بصيامه ونفطر لما الشمس تغيب، رمضان ومحلى أيامه، رمضان الشهر الحبيب.